بدي شعر طويل كثيف وصحي مثل هذا؟ اليوم راح أقلك أيتها الجميلة سر طول الشعر بدون ما تشتري أي شيء، فقط ب3 مكونات موجودة عندك وبطرق سهلة جدا. حطي أي نوع زيت متوفر عندك قبل الاستحمام ب10 أو 15 دقيقة فقط، ولا تتركيه وقت طويل أبدا. بعدها اغسلي شعرك بأي شامبو عندك، وما في مشكلة إذا حطيتي بلسم وأيضا لا يهم نوعه. ثانيا، ما تنشفي شعرك بأي شيء كهربائي، الأفضل يظل فيه رطوبة ونشفيه شيء بسيط. ثالثا وأهم الخطوات، الضفيرة. لازم كل يوم تضفريه. ضفيرة واحدة مثل هيك بتخليه يطول أكثر، أو 2 مثل هيك بيكثف أكثر وأيضا يطول. ضعي لايك واشتراك، وتعي بعد شهر اكتبي النتيجة.